طلعت هيك شهادة حقيقية؟ لا يا معلم، تعرف نحن بهالبلد كل شيء بالواسطة بصير. يا الله على هدول الشحاطين، كل ما يشوف واحد معه مصاري بيهجموا عليه. اما والله معي فراطة، خلص بعدين. خلص عم ما عندي فراغ، خلص روح هلا. خلص معي نص الحرامية هدول. لا اله الا الله. يا الله. أحسن يعني؟ خرجك عشان تتعلموا. عمو والله أنا ماني شحاد، مسوي جزانة جيت لأعطيك إياه. تفضل. تفضل عمو. لا عمو أنا ما بدي مصاري، بس لا بقى تظلم الناس. ما بصير، لا خدها، انا ظلمتك انا. يا عمو أنا ما بدي مصاري، بس سوريا ربتنا منيح.